هلأ صار وقت الحساب. مصطفى كاليلي، طاهر كاليلي، أسية كاليلي، نفس كاليلي، سنية كاليلي، فاتح كاليلي. اعتبروا حالكن مدفونين بالقبور. انتم مناح نفس؟ ها؟ انتم مناح؟ خلص خلص لا تخافي، مشوا عمو مشوا، لا تخافوا حبيبي، خلص راحوا راحوا. مصطفى طمني عنكم. مناح أخي مناح. تعرف شو صار؟ الكلاب قوصوا على بيتي وعلى عيلتي. هلأ أنا بورجيهم. شو هاد؟ ما حدا يتحرك من هي الغرفة. طاهر لوين؟ أنا جاية، ما رح طول حبيبتي، نازل لتحت شوف مصطفى، لا تخافوا ماشي؟ بابا، الصبايا بأمانتك ماشي حبيبي؟ اصحك تخاف، يلا. الأولاد كيفهم؟ كيف بدهم يكونوا؟ عم يرجفوا من خوفهم. خليني لاقي اللي عملوا هالعملة، وقتها بتشوف شو بدي أعمل. طول بالك، بتمنى ما تتدخل بهالموضوع. أخي ارتاح، تركنا نحن نحلها. الظاهر أنت ما عرفت مصطفى لهلا. الكلاب قوصوا على بيتي بعز دين النهار. مرتي، بنتي، ابني ومرت أخي كانوا جوا، وبدك يعني ما أتدخل؟ وفوق كل هاد لحتى يتفشخروا صفوا شواهدنا على الباب. لك والله لهز الأرض من تحتهم. أخي لو سمحت اهدى شوي، خلينا نقعد ونحكي. ماشي أنا بهدى طاهر، أنا بهدى، بس أنت رح تقدر تهدى يا ترى؟ اشتركوا بالقناة لمشاهدة جميع الحلقات، ولا تنسوا تفعيل زر الجرس.